بدي اطلب من والد العروس السيد سهيل عويدات يتفضل لحتى يكون عم بيسلم عروسته. بنته. ان شاء الله رح اعملها بس والله حلوه، تلف تشوف. مش احنا بنتعب عشان هاي اللحظه. انت روح. Oh my God. Oh my God. ما في اقول لكم قديش في مشاعر بعيون شيرو، مشان هيك ما عم يبرم. Okay.